وتروح تتعارك، ويعني فد شغلة عيب يعني. والله قاعد أشوفها أنا وأنا أطلع، يعني أنا هسه اطلاعي على الفيس، على اليوتيوب، كله على حالتين: هي الأشجار، التربة، الزراعة، الدجاج، تربية الدجاج. يا اخوان يعني انت لوين رايح تقمز؟ وايش اساس كذب هذا؟ شنو احنا ما شبعتوا كذب يعني؟ ما شبعتوا كذب؟ يوميا طابينا بدولة ومهلوسين هلسة يوميا بيناتنا، ساعة داعش، ساعة زرقاوي، ساعة القاعدة، ساعة مدري شنو، ساعة حرس قومي، ساعة البعثية، ساعة شنو شعبيش احنا. يلا ملتهين بالطلايب ساعة ذولا. الجماعة هم جايين بحيلهم، ما حد يتعظ. يعني عجيب شعب ما حد يتعظ. عم تعظوا. شوف هاي النعم مال الله عندك، حتى لو 200 متر 300 متر ازرع. يلا تطلب بايسكلات، بروح ابوك اريد سيارتك مدري شني. هسه يا جماعة والله سوي لك فد مشروع يعني عز بيه نفسك. هسه لو تحط لك ستوته وتبيع ماي، حط لك بيته، بس اكفي الناس شرك، اكفي الناس شرك، لا تظل تقمز ويا عرس صاير، يا فاتحة صايرة، يا من هالخرط هذا ماكو الكذب. هسه احنا مع احترامنا مع تقديرنا، والله تلقى الميت هذا ما حد زايره ولا حد مطي فلس الى ان مات من المرض ماله، ما حد وصل له. ومن يموت بعد تستنكف العشائر، اهله وناسه وقرايبه فشل هذه، وجيب الذبايح، جيب المشني. خلص العرس يومين 3 4 ايام وظلوا عياله يسددون بالدين. عمي ازرعوا، والله الجاي مو زين، والله هذا الجاي مو زين. العالم الجاي عالم قاسي جدا، يعني لا تقدر تحرك نفسك لا هاي. والله هسه شوف هسه احنا يعني هسه بها او ما بها، هسه انا هاي مستصلح ذني مخليهن الى شهر يعني التاسع احرثهن مره ثانيه ازرعه. شو اسمه حنطه. هاي العام زرعته شعير، وهذاك هل قاعد انا اشوف هسه قاعد احفر، كل ساعه احفر لي شويه. استصلحت ذاك اللوح هاي اللي تشوفونه، هذا لوح ذاك، وهذا لوح ثاني، وهذا قاعد احفر به هسه. باكر راح اجيب السماد هذا العدي، هذا تشوفون السماد ذاك كوم سماد اخليه. هذا عندي يعني هسه هاك شوف، يعني احنا بعدنا بعز الشتاء وشوف احنا انتاجنا. هسه واحد يقول لك لا غلط، واحد يقول لك ما يخالف غلط، بس احنا ما نريد واحد يشتري. انا هذا مشروعي، ما اريد واحد يخسر. نعم التقطير حلو، نعم الاشياء يعني، ولكن هذا انتاج مو هين. هذا تفضل، هذا الباذنجان تفضل، هذاك هناك طماطة، هناك بامية. هاي البامية يعني هسه اليوم كشفتها وعالجتها وكلها نعمة من الله. انا بعد ما راح اسقيها في كم يوم، وهي اغلبها هسه على يعني موردة. يعني اذا احسب الشجرات ذني مال البامية الموردات يعني بيهن تقريبا 20 وحدة موردة، يعني هم يطلع عنهن ربع كيلو، ثاني يوم ربع كيلو، اذا انا مخليني نص كيلو، اليوم الكيلو ب20 وما ادري قد. شوف ذيش طماطة العالية وهكذا. ما خسران يا اخي، ما خسران. يعني انت ايش عندك يعني هسه؟ هذا هسه هاك شو تشوف، هاي البواري. ما عندك بواري خلي سعف، هذا الجريد مال السعف، وخر السعف من عنده وخلي الاغصان مالته وقوسها واربطها ومنها وحده ومنها وحده ويتقوسن، وحط لك نايلونات عليها. على كل حال هذا احنا اللي نريد نراويكم اياه. شوف يعني قاعد نشتغل والله بوحدي. هاي شوفها هسه، هذا هم الحجي، هذا هم المصفي، والله صديق هو يعني، هم رجال معلم متقاعد، وهم شجعته وهذه، وكانت ارض تعبانه. هيابه اجي حتى شوف. نعم هذا شعير وعنده دجاج وحاط حمامات وما ادري شنو.
انا هذا ليش اريد ازرعه؟ هسه واحد يقول لي ليش تزرع حنطه؟ هسه هاي يعني اما يعني تكون مصدر غذاء، هاي وحده اذا ماكو شيء ان شاء الله وسلمت البشريه من المشكله هاي اللي تعاني من عندها. انا يعني بنيتي اسوي محميه مال دجاج. اذا عندي حنطه واذا عندي شعير وعندي هذا اللي راح ازرعه، يعني او جزء وقت اعتقد هسه حب هذا عباد الشمس او عين الشمس، هذا كله راح تطلع الدجاج اللي عندي علفها ببلاش. زين، بس انا شويه شويه قاعد اقول لك يا ابني العزيز سوي لك مشروع، سوي لك مشروع، وان شاء الله الله يوفقك ويوفق الجميع. شكرا جزيلا.